الراحمين. اللهم اجعلنا ممن يقال له في الآخرة اقرأ وارقى ورتل كما كنت ترتل في الدنيا. اللهم اجعلنا عند ختم القرآن من الفائزين، وعند البلاء من الصابرين، وعند النعماء من الشاكرين، وإلى لذيذ خطابه مستمعين راحمين. اللهم اجعلنا ممن يقال له في الآخرة اقرأ وارقى ورتل كما كنت ترتل في الدنيا. اللهم اجعلنا عند ختم القرآن من الفائزين، وعند البلاء من الصابرين، وعند النعماء من الشاكرين، وإلى لذيذ خطابه مستمعين من اتبعه القرآن. اللهم اجعلنا ممن يقال له في الآخرة اقرأ وارقى ورتل كما كنت ترتل في الدنيا. اللهم اجعلنا عند ختم القرآن من الفائزين، وعند البلاء من الصابرين، وعند النعماء من الشاكرين، وإلى لذيذ خطابه مستمعين.